انه ما يخلصش حقوق الرسوم الجمركيه ما عدا 2% من قيمة السيارة والعتاد. وهذه العملية نقوم بها دائما في اطار تغيير الاقامة، وكذلك رخصه المجاهدين. بالنسبة لل CCR، كي يكون عامل عنده الحق في 500 مليون، وكي يكون طالب عنده الحق في 400 مليون. في حالة ما إذا تجاوز هذا المبلغ المسموح به عنده redressement. حب يقول القيمة هذيك اللي فوق 500 مليون ولا 400 مليون يخلص عليها droits de douane كاملة. السلام ورحمة الله، لاباس؟ عندك ملف تاع السيارة؟ الله يبارك، مرحبا بك. الله يبارك فيك خويا. واش من النظام هذايا؟ جبتها ب la licence مجاهد. الله يبارك. درت لها الخبرة l'expert، درت له l'expert. درت لها، هاي تما لداخل، هاي واقفة لداخل. الله يبارك. السيارة مليحة، جبنا هذاك licence تاع مجاهد، يبدا بال PV d'expertise على العام على السيارة. هاي 2022 ما جديدة، ما تفوتش عام، قانون ما تفوتش عام fabrication. حنا نديرو PV d'expertise، عندنا الشاسي، هذا هو الشاسي نلقاو في CPF، هذه هي c'est provisoire conformité تاعو، لازم conformité هذه ثاني. عندك l'original تاع السيارة، هذوما les originaux، عندك conformité، attestation، certificat provisoire تاع matriculation. عنده تاع ال bon هذيك تاع ال passeport تاعو اللي جا فيه، عنده passeport، عنده هذه ال bon تاع الانتربول تاع la police بلي تاع طومبي ماشي مسروقه، جايزة على fichier الانتربول. عندك la facture، قلنا facture originale، اسم المجاهد هاوليك، عندك la valeur تاعها، ال châssis، numéro ال châssis هو الصح، نبازيو على الشاسي هو الصح، الشاسي هو الصح. وهنا عندنا la licence 3 volets هنا، 3 اصليين راهم يجوا متقوبين هنا. هذا هو ال dossier، هذا دوك هنا ال dossier راهو complet. C'est bon حكيم. نعطوه الاخت معنا تسيزي في ال système في الميكرو.